هاز قاموس صلا ويخلي فلوس ويزيد. كان غادي يصلي، وصل للجامع، مشيت هزيت الفلوس ديالو عطيتهم لي، قلبت الميكا كان تيسحب واش فيها التمر ديالي مع نفس الكاغيط، تيبقى يتشابهوا مع الكاغيط ديال مول الحانوت. الساعة ما فيهاش التمر، فيها فلوسو. تنقول نديهم ما نديهمش، واحد فيهم نقول براسي ها انا كاع ديتهم غيتقاضاو والضمير ديالي ما غيرتاحش، فهمتي؟ انا اللي غنصلي جماعة ماشي هو. عطيتهم ليه، مني سالا عطاني 3 دراهم وقلت لي راني صليت ماشي انت، بحال هكا صافي وانا نزيد. ما جاوبنيش، قال لي راه ديال البيع. انا طاحت لي 12 فريه، طاحت لي 12 فريه، مع تيقولوا هادو اللي في الزنقة خايبين، وما تيحكموا علينا حنا راه خايبين، حنا راه الاخلاق ديالنا مزيانين، راه العواطف ديالنا من الداخل راه ما تنعاديوش، راه ماشي كلشي فينا وفينا، في بنادم فيه وفيه، راه واخا انا كاينه في الزنقة راه ما غناديكش، ما عنديش ديك ديال، عندي ضمير، ما غنبغيش نوكل ولادي شي حاجة اللي غتاديهم ولا الريبة كما تنقولوا الريبة راه ما راه حنا راه واخا ما تنصليوش راه الامام كاين لداخل، حنا ما صريحين، انتم ما صريحوش مع راسكم، اغلبية بنادم ما صريحش مع نفسه، بقات في الصلاة والزحام على الجوامع، يا ربي تحلوا الجوامع، راه ما بقاش في هادشي، راه خاص الامام يكون لداخل، وانت تصلي في دارك عاد تكون فيك واحد شوية ديال الانسانية، فهمتي؟ واحد شوية ديال الانسانية. انايا ما عنديش، تنقسم مع بنادم ديالي، حدايا ناس، معايا ناس فقراء اكثر.